الطفلة سندو السسطيفي أصغر شعر بعصيمة الشرق الجزائري قسنطينة والتي أبهرت الحاضرين خلال الأمسية الشعرية لهويس الشعر العربي هشام الجوخ بقاعة محمد العيد آل الخليفة حيث تحفظ قصائده كلها عن ظهر قلب المزيد مع عبد الجليل حنديس وورداء قشيش سندو السسطيفي فتاة لم يتعد سنها الثماني سنوات والمنحدرة من ولاية قسنطينة شعرة صغيرة أبهرت الحاضرين بقاعة محمد العيد آل خليفة خلال الأمسية الشعرية لهويس الشعر العربي هشام الجخ الذي تعرفت عليه من خلال قناة النهار شعرة المدللة الصغيرة انبهرت به هشام الجخ هي تحب الشعر بزيف وتحب تقرأ الشعر كل مرة تشوفوا حفظته من قناة النهار تمكنت سندوس في ظرف وجيز من حفظ كل قصائد هشام الجخ وعجبت بشعره لتكون مرافقته على ركح المسرح في أول قصيدة لها لتصبح من أبرز المعجبين بصاحب التأشيرة وفي سن مبكرة شوفوا دايما نسمعوا عليها حفظته ودرته أول مرة درته في المدرسة وأعجبت بالشعر تاعه وأعجبني هو تاني سبح باسمك الله وليس سواك أخشاه وأعلم أن لي قدر سألقاه سألقاه سندوس اليوم تطمح أن تكون شاعرة مشهورة في المستقبل حلمها كتابة قصيدة عن القضية الفرسطينية وإلقائها أمام ملايين المتفرجين وكل توفيق للطفلة سندوس